السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السعار فيروس خطير ينتشر بالجسم يؤدي إلى الوفاة. تعرف على أعراضه وخطورته، ولكن نرجو الاشتراك في القناة بالضغط على زر السبسكرايب وتفعيل زر الجرس ولايك إذا أعجبكم الفيديو. مرض السعار هو فيروس ينتشر عادة عن طريق لدغة حيوان أو خدشة، وبحلول الوقت الذي تظهر فيه الأعراض يكون قد فات الأوان لإنقاذ المريض، ويمكن علاج الشخص الذي قد يكون تعرض لمرض السعار بشكل فعال إذا طلب المساعدة في الحال. ووفقا لتقرير موقع Medical News Today قد تمتد مخاطر السعار إلى الوفاة. ومرض السعار هو مرض فيروسي ينتقل دائما تقريبا عن طريق عضة حيوان مصاب به، ويجب على أي شخص يتلقى لدغة يحدث فيها السعار أن يطلب العلاج في الحال. لكي ينجح العلاج يجب إعطاؤه قبل ظهور الأعراض، حيث تشمل الأعراض مشاكل عصبية وخوف من الضوء والماء. يمكن للفيروس أن يؤثر على الجسم بإحدى الطريقتين: يدخل إلى الجهاز العصبي المحيط مباشرة ويهاجر إلى الدماغ، يتكاثر داخل الأنسجة العضلية حيث يكون آمنا من الجهاز المناعي للمضيف. من هنا يدخل الجهاز العصبي عبر الوصلات العصبية العضلية، وبمجرد دخول الفيروس إلى الجهاز العصبي ينتج عنه التهاب حاد في الدماغ وسرعان ما يتبع الموت والغيبوبة. ينتقل عن طريق اللعاب. يمكن أن يتطور داء الكلب إذا تلقى الشخص عضة من حيوان مصاب، أو إذا دخل لعاب حيوان مصاب في جرح مفتوح، أو من خلال غشاء مخاطي مثل العينين أو الفم لا يمكن أن يمر عبر الجلد غير المكسور. أعراض مرض السعار: خلال المرحلة الأولى من مرض السعار قد يعاني الشخص من السعال والحمى. تشمل الأعراض المبكرة الشبيهة بالإنفلونزا: حمى 38 درجة مئوية أو أعلى، صداع الرأس، القلق، التهاب الحلق والسعال، قيء، غثيان. قد يحدث إزعاج في موقع اللدغة، يمكن أن تستمر هذا من 2 إلى 10 أيام وتزداد سوءا بمرور الوقت. ثم تتطور الأعراض العصبية وتظهر في شكل الارتباك والعدوان، شلل جزئي وارتعاش عضلي لا إرادي وتيبس في عضلات الرقبة، تشنجات، فرط التنفس وصعوبة التنفس، إفراز اللعاب أو إفراز الكثير من اللعاب وربما الزبد في الفم، الخوف من الماء أو رهاب الماء بسبب صعوبة البلع، هلوسة، كوابيس وأرق، رهاب الضوء أو الخوف من الضوء. قرب نهاية هذه المرحلة يصبح التنفس سريع وغير منتظم، وإذا دخل الشخص في غيبوبة فسيحدث الموت في غضون ساعات ما لم يتم توصيله بجهاز التنفس الصناعي. نادرا ما يتعافى الشخص في هذه المرحلة المتأخرة. من جانب آخر، أكد الدكتور عبد الهادي مصباح أستاذ المناعة وزميل الجامعة الأمريكية للمناعة أن السعار فيروس مميت، ولكن لا يمكن مقارنته بفيروس كورونا، نظرا لأن نسبة الإصابة به بسيطة عند التعرض لخدش أو عقر حيوان يحمل الفيروس كالكلب والقوارض والبرص. ولكن فيروس كورونا ما زال جديد ويحير العلماء، والجميع يحاول فك شفراته. وأضاف أستاذ المناعة في تصريحات خاصة لليوم السابع أنه يوجد الآن أمصال ضد فيروس السعال، وعند التعرض للعقر كان المريض في السابق يحصل على 21 حقنة، وأصبح الآن يحصل على 5 حقن فقط. وتتمثل خطورته في أنه يضرب الجهاز العصبي للإنسان، حيث يدخل مباشرة على الأعصاب ويدمرها، ثم يصل إلى المخ محدثا التهاب في الأغشية السحائية المحيطة به، ويصيب بالمريض بحالة